السلام عليكم خوتي المغاربه، كدايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ ايوا الخوت، حدا كتقاقي وكتزيد في البيض. احنا ملهيين مع غلاء الاسعار ومع الصحة ومع الحقوق تاعنا. القناة الاولى غدير لينا برنامج قال لك روحانيات في التلفازه في شهر رمضان. ايوا مول روحاني قالت هاد السيد هذا عبد الوهاب رفيقي داخل سخون من الاول سخون، قال لك حقا الزنا حلال، عزني وكما بغيتو راه حلال. ايوا خويا مني الزينة حلال عندك تايا، ايوا تا اللي كتبقى زاني، حنا عارفين الزينة خويا حرام. وقال لك حقا تاني هادي الفطور، فطروا في رمضان، هذيك حرية فردية، فطروا في رمضان ماشي مشكل، اللي هو الشهر العظيم اللي فيه هذيك ليلة القدر خير من 1000 شهر، قال لك فطروها كحريه فردية. لا خويا حنايا شكون قال لك حنا باغيين نفطروا في رمضان؟ تشكينا عليك، قلنا لك تا من هذاك الشهر وقيله داك الشهر لغيتو عيد الاضحى، لغيتو العواشر، لغيتو العيد الصغير، لغيتو كاع المناسبات اللي كانوا كيحتفلوا بها الناس المسلمين بكري لغيتوها. ايوا بغيتو تا الشهر رمضان تا نتكرموا فيه ناكلوا فيه، حرية فردية. وتا دابا اخويا هاد الهضرة ديالك اخويا عبد الوهاب رفيقي، والله ما عاد تسماك الله كاع يا خويا. هاد الهضرة ديالك انت راه باقي ما بديتيش البرنامج كاع وراك الشك بديتي كحلتيه من الاول. هما هاد البرنامج هذا ما عرفتش اش غتقول لينا فيه انت، الشك من الاول. هاد الهضرة ديالك راه غتاثر على هاد الجيل هذا. اش بغيتي هاد الجيل هذا في رمضان حرية فردية؟ راه غيسمع حرية فردية غيولي يشرب سكران بالعلالي ويكمي بالعلالي، راه غتاكل ليه العقل ديالو، راه غتاكل لينا عقل ديال ولادنا تايا بالحرية الفردية ديال قال لك فطروا في رمضان. ايوا يوليو الرجالة يكمي، واللي تقطع يكمي، واللي كيشرب الله يعفو عليه يشرب في رمضان، واللي جاه الجوع ياكل. ايوا حرية فردية كما قلتي انت. ولا خويا تادي زيد عليك هذيك الحرية الفردية ديرها تا ولادك. انا كبت الشعب انايا ديرها تا ولادك. اللي خارج باقي تا ما سخنتي بلاصتك، باقي تا ما بديتي تا داخل بشوي كاع هذاك الشيء قال لك حرية فردية. وتا لا درتي واقيلا هذاك البرنامج راه غادي تفرض علينا تا واقيلا اننا نفطروا على هذا الحساب هذا الشيء اللي بان لي انا راه غتفرض علينا اننا نفطروا. واللي كتقول حق المراة عندها حق في التعدد، عندها حق في التعدد، والراجل اللي عاطيه الرب الله سبحانه وتعالى شرعا في التعدد هذاك لا ما يتعددش عندكم نتومايا. اما المراة تعدد. ولا كنت يا خويا كتهضر على التعدد وعاديك بين قباح حيت باقي ما دخلتيش. اما مني غتدخل غادي واقيلا هادشي اجباري غيكون علينا حنايا، والله اعلم. والله هادشي اللي كيبان لي انا. ايوا مني يا خويا انت باغي المراة تعدد، ياك تمجوج. ايوا جوج، خلي مرتك تجوج بثلاثة اخرين ولا اربعة ولا. اما حنا خويا باغيين على واحد وراه حنا ما لقيناهش في هذا الوقت العصيب شي واحد، ما بقاوش لاقينو بنات المسلمين مع الاسف، راه ولاو طاطا كيقلبوا على واحد بارك علينا ما لقيناهش. هذاك الواحد اللي ما لقيناش اللي كتشجع المراة انها كيفاش تعدد، على الراودو على الراجل اللي عنده حق في التعدد شرعا اللي ما عطاوش ليه في هذه المدونة مع الاسف. هذاك ما بانش لك، بان لك على المراة اللي ما عندهاش شرع انها تعدد باربعة الرجالة ولا 5 ولا 6 ولا 20. واخويا خلي حتى مرتك عددها ب20 ولا 4 ولا 6. حنا باغيين على واحد راه ما لقيناش، بارك علينا على واحد. ولا نتوما شكم عاد تلاهيونا به هكايا ودوزو لينا للدين، يخرج لينا واحد الدين. هادشي انا راه كنشوفو اخوتي المغاربة، هادشي كامل نايض على الدين، على ديننا عباد الله. ديننا راه باغي يتحيد منا، راه حنا ولينا السيبه ولات في البلاد السيبه. لا من يدافع لا ما هك، لا دافعنا هك يخرجوا لنا من هك، دافعنا من هك على حقوقنا يخرجوا لنا هكايا. ايوا تا خويا هاد روحاني قالت اللي غدير لينا خويا تروح نعتا بيها، حنا ما خاصنا بهاد روحاني. قالت حتى بديتي البديه قلتي عا بيني وبين هادي بين قوسين. اما مني غادي مع الاسف الشديد القناة الاولى ما صابت ما دير لينا حنا عاد تاهي دابا بادي لينا كولو فردي. راه الناس اخويا راه مريضه ماشي مريضه، وعندها حق انها تفطر وما كتفطرش في هذا الشهر المبارك اللي كتقول فردي عفطروا. اللي بغى ياكل ياكل، واللي بغى يشرب يشرب، واللي بغى يكمي يكمي، واللي عنده شي حاجة يدير. راه الناس مريضه مريضه مريضه، كتعاني بانها في القران الكريم خاصها تفطر او ما كتفطرش. ها يا حنيني، ها يا صاحب الروحانيات. ايوا شوفوا هاد القناة الاولى ما لقات لينا، قلت لكم عاد ما لقيتو حتى شيخ ديروا لينا ينهينا على الفحشاء والمنكر ويذكرنا بالله سبحانه وتعالى. راه بنادم بدا يبعد عليه، وباغينا الناس نبعدوا على الله سبحانه وتعالى، وباغينا نشركوا به، وباغينا نملصوا صافي نتعراو ونقولوا الدين مشى. راه مشى، راه غيمشي الا ما نضناش دوينا عليه بحال هذا. راه باقي ما بداش. يلا نوضوا. فين غادي؟ فين اللي فين شكون اللي بغى يتفرج فيك؟ انت اللي باغي تاكل لينا عقل ولادنا الصغار. اما حنا راه ما عندك ما تصقر منا، حنا راه ما كرهناش نصوموها. اللي تايا واقيلا نهيتينا، قلتي لينا لا صوموا الشهر اللي مفروض عليكم، واثنين والخميس اللي كان يصوم الرسول عليه الصلاة والسلام. صافي هذا تا هو جهدك، تا مسلم دابا ولا شنو؟ منين جبتي هاد الهضرة هادي؟ انا فكنتمنى هاد الناس شيوخ اللي عارفين في الدياده قبل ما يبدا يبرزط لينا في ولادنا صغار. هاد الجيل هذا يبدا ياكلنا في العقل ديال ولادنا عب شوية. نوضوا ليه هضروا معايا قبل ما يبدا. هذا حتى الشك بديتي مكحلها من الاول. ها هذيك بين وبين يا باش عاد تزيد بشوية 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 تتعمي لينا الابصار. سيروا الله ياخذ فيكم الحق. هادشي اللي نقول لكم انا كبنت الشعب، الله ياخذ فيكم الحق. هما هاد المعمعة كاملة ديما كنبقى على الدين الاسلامي، راه باغيين يحيدوه. نوضوا هضروا على ديننا، نوضوا هضروا على هاد السيد هذا اللي باغي قال لك يفطرنا في رمضان وباغي يجوجنا ب70 راجل. وبارك، راه حنا راه تعرينا الحقوق ديالنا الحمد لله، عطيتوها لينا في العراق. ها هو في 160 راجل يضرب فينا بحال فينا كاع حقوق المرأة، وفينا كاع الوصايا ديال المرأة، وفينا كاع وفينا كاع وفينا كاع. المرأة انا كتبان لي كاع اللي ينوض المرأة تعريت صافي. خرجي حتى من الخدمة ما بقاوش قبلونا فيها نخدموا بالزيف والجلابة اللي هي أبسط حاجة. وليتي اللي مشيتي طلبتي على خدمة كيقول لك لا الجين والسبرديلة والعري باش يدخل على ظهرك الفلوس. ما بغيتيش مع الأسف الشديد، الله يعاونك. راه فانا كنشوف الحلال راه ما بقى بغاة حتى واحد، اما الحرام كلشي شاد فيه هك. فكنتمنى من شيوخنا والفقهاء اللي كيقولوا حنا فقهاء واللي عارفين وهادي ينوضوا لهاد السيد هذا راه بادي عب شوية داخل عب شوية حتى غيسرح لينا مع الضلوع صافي، ويخرج لينا على وليداتنا اللي طالعين. اما حنا قلت لكم حنا راه انا على نفسي انا راه هذا راه ما عرفت ما نقول. تلفت جاني الجهل على بحال هاد الناس هادو اللي كيخرجوا. حنا راه ما كرهناش الدولة تفرض علينا، انا على نفسي ما كرهتش الدولة تفرض علينا نتخايمروا كاع ولا ما نلبسوش هاد الجلابه والزيف، نلبسوا الخمار ها ونخرجوا نخدموا كحقوقنا. انا ما كرهتهاش انها تفرض على المراة الخمار بحال واحد نايض المراة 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 حقها ولا تخدم سربايه عريانه في القهاوي. انا على نفسي يا خويا عبد الحليم الحقوقي، انا على نفسي راه مشيت عند واحد نخدم عنده في القهوة، قال لي تيشك باغا تخدمي بالزيف الجلابه السبرديله والجين، تبانوا لك ع العيالات اللي ورا كل وحده الله يحسن العوانه. راه كل فرض وجهتي رسالتك للمسؤولين انهم قول لهم يفرضوا علينا نلبسوا جلابه والزيف، هذه ابسط حاجة، ولا الخمار اللي بغانا. فغنمشيو مني غنمشيو نطلبوا شي واحد على خدمة ما غاديش يقول لنا سيروا تعراو، غاديك الساعة فارضه علينا الدولة. راه الكاوه سايبه، راه كلشي ساب مع الاسف الشديد، كلشي عريان باغي على العرا ما باغيش. لا راه قلت لك مشيت نطلب انا على نفسي مول القهوة السيد، مشيت عندو على الزيف والجلابه، قال لي لا تخدمي لكا بالجين وهاد كرزي تعالي لهنا تباعي ويتشراو فكل يتمنظر فكل راه. فما بقاوش باغيين اخويا الحلال، مع الاسف الشديد اخويا عبد الحكيم ما بغاوش باغيين الحلال. فالدريات راه كتشوفي انا راه جيت بركت كنتسنى في ما بغيتش، كنتسنى في الشتا تصب رحمه ربي تنزل عليا. فما وحده اخرى راه الغالب الله حتى واحد ما لقاها كيبغاها، وحده اخرى راه عندهم مسؤوليات ومسؤوليات ومسؤوليات هازينهم، فكتعرق كتمشي تلبس هذاك السروال والعراره تاع الجين كيما هضرتي عليه، وهذا راه ماشي عا في القهاوي في عند السربايات، راه حتى في ادارات. حتى في ادارة كلشي ولا لابس جين وملصق كلشي المفاتين ديال المراة باينة مع الاسف الشديد، وما كاين حتى واحد اللي كيهضر. فانا كون جيتي على كان خويا بغيت نوجه الرسالة للمسؤولين، اما المراة راه ما عندها ما دير، راه اش باغي المراة. انا بحالي دابا انا ما بغيتش غتصرف عليا حتى غتعقل عليا خويا، حتى غتعطيني ما ناكل انا ولدي، انا باركه ما بغيتش الحرام، انا باركه حتى واحد ما بغاني، بغاوني ما بغيتش الحرام، حتى واحد قلت لكم ما بغاني، بغاوني ما بغاوني على الحرام فقط، الحلال قال لك لا سيري بقاي مقرده. ايوا ها وحده منهم، ها وحده دواتها، تعال اخويا صرف علي، قال لي نايض المراة كل مرة المراة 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 المراة، هضر مع الدولة دير لينا شي حل، وتسد البيران وتسد ديسكوات وتسد القهاوي ديال الشيشة فين كيتعراو الدريات ويبيعوا نفسهم، وتفرض على اصحابات المحلات انهم يخدموا العيالات بالستره. هذيك الساعة راه غتولي المراة مضطرة انها تلبس وتستاحي وتلبس بعدا عا الزيف والجلابه وتخدم به عادي ولا شي حاجة طويلة. وهذيك الساعة ما عندها، ولا مشيتي عند شي واحد كاع وطلبتيه قلتي لي راه باغا نخدم، ما غاديش يقول لك سيري تعراي وتعالي تخدمي. هذيك الساعة فارضاها الدولة، واخا راه مفروضة علينا في القران، راه الدنيا ثابت مع الحلال، راه مع الاسف الشديد قلت لك كلشي ولا كيهاجم الحلال وكلشي كينوض يشد في الدين، وانتم باغيين تملصونا بالدين وهضروا لنا على ديننا، هضروا لنا على حقوقنا، هضروا لنا على هاد 180 اللي تزادت لهاد الناس، وحنا تزادتنا على غلاء الاسعار. ايوا حنا نعطيو من جيوبنا ونخلصوا فيهم همايا، واش داروا لينا همايا؟ ما داروا لنا حتى حاجة. اللي بغى يهضر يهضر على هذا الشيء، ما يبقاش تابع بنات الشعب، يهضر بصفة عامة على الكل، ويهضر على وجه الهضرة ديالو الناس المسؤولة. اما بنات الشعب راه مغلوبات، راه كاينه اللي كتخدم مسكينه الدار اللي تجابدوا فيها الكلاب حرام باش تاكل وتعيش، حيت ما لقاتش البديل. راه وفر لينا البديل ودوي. فكنتمنى نهضر على التصحيح هذا اللي خارج لينا دابا بناكلو حنا رمضان عادي. دوي على هذا اللي قال لك المراة تجوج، ها هو قال لك المراة تجوج ب60، عندها حرية التعبير، عندها داك حقها. دوي على هذا، يلا دوي على هذا اللي قال لك الزينة حلال، دوي عليه، يلا هاجم لقى هذا فقط، ما تبقاش تهاجمنا حنا راه ما لقيناش الحلال متوفر وبعدنا منه. انا كرأيي انايا راه شي الحلال ما بقاش اللي كيبغيه، نسبه قليله، انا ما كنعممش، اما كلشي الحرام شادين فيه هك، ولا اله الا الله محمد رسول الله. اللي بغى يهضر يقيل عليه بنات الشعب، بنات الشعب راه تقهروا، راه تعراو وما لقاوش الخدامي، فسدوا وما لقاوش باش يعيشوا وليداتهم، باش يعاونوا، راه كل وحده الغالب العالم بها على الله سبحانه وتعالى. راه المعيشة وهاد الناس هادو اللي كيديروا في هاد البلاد هادي هاد الشي هذا، راه حسبي الله ونعم الوكيل فيهم. وقيلت هذيك حسبي الله ونعم الوكيل فيهم من فيما بعد ما نبقاوش نقدروا نقولوها. شي اللي كيبان لي انا غيولي الواحد يبغي يقولها ويخاف، حيت ما بقاش الدين لاعب لينا دور من كثرة ما اننا ساكتين عليه. فكنتمنى الناس تنوض تهضر على هاد السيد قبل ما يبدا يبرزط لينا في روسنا، خلينا مع هاد العيشة الكحله، غتبدا تدخل لينا حنا في الشياطين وفي الوسواس. هذاك الشيء اللي بغيتي ديريه ديريه حتى والاسرة ديالك. حنا انا على نفسي انايا خويا باغا نصوم رمضان، انا ما كرهتش نصوم حتى داك الاثنين والخميس ديما، ما كرهتوش، راه الله يرحمنا والله يهدينا والله يشوف من حالنا. ما حنا بغينا راجل واحد اخويا، ما باغينش 10، مالنا حنا اش كتسحبنا حتى للدرجة كاع وصلتو بالمرض الهاوية. حتى المراة راه بالعكس عندها عزه وعندها قيمة، الحق المراة تتزوج عندها الحق، عطيو الحق الراجل شرع الله. عاد دوروا شوفوا المراة راه عطيتوها حقها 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 حقها، عم سختونا، عم سختونا وعريتونا وليكم الله حق ما كاين والو. ها المراة هانا ها اخويا جاتني البيضة ب40 غالية، انا ما خدامه والله عطيوني حقي نقصوا من الاسعار. يلا انا خويا ما خدامه ما ردامه، ما عنديش باش نعيش انا وولدي، يلا ونقصوا لينا عمل الاسعار. حق المراة، ها مرا دوات من بين الوفات، نقصوا لينا عمل الاسعار، حنا ما خدامين ما ردامين. انا بغا يدوي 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 على هاد الشيء، دوي على ابسط حاجة، على المعيشة، ووجهني دارك الناس المسؤولة. بقينا عليك حنايا، الله يرحم لك الوالدين في هاد العواشر. راه اللي في نتوما حاضرين المراه راه عالم بيع الله، راه ما مني ولات كتخرج في مواقع التواصل وكتقول انا باغا نتزوج، راه القيامة غتقيم. ساعة هذه الساعة ماشي قربت، هذه صافي الساعة وصلنا ليها، ما بقاش صافي. فنوضوا اخوتي دافعوا على الدين، على ديننا، خلينا راه حنا مالينا على الله. تا واش غتعقل علينا تا صاحب البرنامج روحانيات؟ غتعقل علينا حنا؟ لا كحنا بقيتي انت بكلامك جريتينا وجريتينا وليداتنا، غتعقل علينا يوم الحساب. كل واحد غيتحاسب راسو، داكشي اللي بغيتي ديريه ديريه بوحدك، سمعتيني؟ ديريه انت. تحياتي للشعب المغربي، وكنتمنى الله يصعوب.